मेरे आज़ीज़ों, मेरे यूट्यूब चैनल टीम के वीडियो को सब्सक्राइब करो। अल्लाह आपको कुछ والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يؤتيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث